قبل يقول قائل حتى معناها 8 9 شهور وعام، فهمت، احنا عارفين شكون هما اللي باش يمشوا للبرلمان. المهم بعد ذاك الحركة هذه معناها مشيت اسست الحزب الديمقراطي التقدمي من المؤسسين بتاعه، حتى جات معناها العملية نتاع كل قائل بعد التغيير نتاع والثورة نتاع الثورة العظيمة نتاع وقع فيها معناها بصراحة تغيير جذري، معناها النظام تنجم تقول معناها كانت معناها اكثر حدث على المستوى الاقليمي وعلى المستوى العالمي، انه ارتحنا من اكبر ضغيط هو زين العابدين بن علي، اللي كان معناها كل شيء معناها في العالم هو معناها فاسد، معناها مثلا الفساد منتشر بصفة مهوله. وجنت نشاطي من الحزب الديمقراطي على اساس انه معناها استعمل الفلوس نعتبر وقت مخبوء فيها، باش ما نقولش معناها فلوس ما شاء الله، لكن وقت جنت نشاطي حتى جات العملية نتاع ال CPR، دخلت معناها من ال CPR حزب المؤتمر مجلس الجمهورية كرئيس قائمة، وعملت حملة انتخابية، معناها كانت الحملة الانتخابية بصراحة تامة صعيبة. الصعوبة نتاعها يتمثل في أني معناها أنا كنت في القائمة عدد واحد اللي هي بتشمل معناها الريف نتاع صفاقس وبعض بقايا من المدينة كما الشيخية، كما ساقية الزيت، كما سيدي منصور. هذه البقايا كبيرة علي وجبري انا البقايا هذوما اللي نشط فيهم. كانت النشاط شوية صعيب باعتبار في الجغرافيا والامكانيات كانت محدودة، والاموال معناها نتاع الحملة الانتخابية كانت شوية شحيحه. ما تبقى عملنا حمله انتخابيه، ولكن كل مرة انه حسيت معناها انه ثم القائمة عبد اللي فيها معناها عبد الله المعطر اللي هو رئيس القائمة، وهو النتيجة تكون بصراحة تعب ياسر باعتبارات انه كانت بنته في القائمة الاولى اللي هي قائمتي انا، كانت تنجم تكون معناها ثانية بعد رئيس القائمة. بالنسبة لعبد معطر، بنته، يقول القائل علاش بنته ما جاتش معاه في القائمة par exemple ولا حاجة هكا، حتى ما نجم نقولوها كل شوكة في الحلق. اي، معناها هي بالنسبة للوضع نتاع بنته اللي اكتشفته بعد، مش على بداية القائمة، اكتشفت ان بنته معناها عبارة عن انسان مندس، ما تحبش تخدم في الحملة الانتخابية ومستحيل بالسهل في النهار، معناها رغم ان الحملة الانتخابية بدات 20 يوم واكثر وما ساهمتش حتى نهار في الحملة الانتخابية، من دون ان معناها حتى كان ساهمت معناها في المنطقة اللي ما كانش فيها وليها، وكانت تخدم تنجم تقول معناها بالاغلب الاعضاء نتاع القائمة نتاعي انا، معناها ما كانوش يخدموا معايا انا. بصراحة باش ما نعطلش روحي سقطت معناها عناصر طلبه وعناصر خارج المنظومة الحزبيه. المنظومة الحزبية هيك اللي عاونوني على الحملة الانتخابيه. كان حمله انتخابية متعبة على اساس انه في يوم ما وصلوا حتى معناها les posters، معناها التعليق نتاع المعلقات وكذا، معناها احنا نعلقوا هم يخبطوا. على ذكر les posters، انا خاطر كانت عندي جولة dernièrement في صفاقس وحكيت مع الاهالي نتاع صفاقس وخاصة معناها دائرة صفاقس واحد، لخاطر في سمعت منهم اللي عبد المعطر كان كاري كرهبه location symbole. بالضبط. وكان في الليل مع مجموعة من الاتباع نتاعو كانوا يمشيو les posters نتاع القائمة صفاقس واحد وينحيوهم، وحتى كان ثم اعلانات ولا حاجة نفس السيناريو ينحيهم. بالضبط، هذا اللي وقع، انه معناها انا جاتني معلومات، معلومات كانت صادقة ياسر، معناها انه سواء بالليل ولا بالنهار المهم يقطعوهم تقطيع كبير، وخاطر معناها الشعار حتى ال CPR هو البيت نتاعنا الناس كل معناها.